الاكل العاطفي حاجه بتحصل فتضايقك، فتجيلك اللهفه ان انت عايز تاكل حالا، وترجع تندم انك ضعيف قدام الاكل فتتضايق اكتر وتاكل اكتر. ودي اللي بيسميها العلماء الايموشنال ايتنج سايكل او دوره الاكل العاطفيه. ناس كتير بتتخن عشان بتاكل مش عشان هي جعانه، بل بتاكل عشان هي حاسه بستريس، مكتئبه، حاسه بالوحده، زهقانه، او حتى متعصبه. طيب خليني اشرح لك في الاول ايه الفرق بين الجوع العاطفي والجوع الجسدي. الجوع الجسدي بيجي واحده واحده وبيرضيه اي نوع من الاكل، توقف اكل لما بتشبع وبعديها مش بتحس بالذنب لانك فعلا كنت جعان. اما بقى الجوع العاطفي بيجي مره واحده وبتبقى عايز حاجه معينه، زي مثلا انك تعوز بيتزا او فراخ مقليه او اي اكله تيجي في دماغك في ساعتها، وهنا بقى بتاكل اكتر من طاقتك بكتير وبتندم بعديها ندم شديد جدا. الناس اللي بتحس بالذنب والندم اكتر هم الناس اللي بيبقوا صعب يخسوا. فلو عرفت الفرق بين نوعين الجوع بلاش تبوظ الدايت وانت جعان عاطفيا. وبس كده، دمتم سالمين.